كبرات تغطاتلتي مدبر تلفزيون إريسات إن لومي سولوس كرت سنة 2026 زبلنا يوم زيناتنا كتاتلنا بخبري نعدم إرتراويان مرجع إثيوبيا بسلام مززامو سعيبو حقوسهم يقلصلو أبي إثيوبيا زركوب إرتراويان اتتماليز تخايد هاجراو مرجع إثيوبيا بسلام مززامو استسمعهم حقوسني إريسات أكافيلهم أتوم إرتراويان اتلاي مرجع هواخون أبتعلة مرجع نزنبرة كونتات سقات فتير لهم كم زنبرة بمقلات اتمرجع بسلام ومنقد مززامو سعيبو قن لهم يسولوس نقهون النابسرحم كوافورو خمزو خلو وسيخهم يردقو بسلف بلسقنا زمرح منقستي إثيوبيا أوازي ما مرجعان أما بعلت مرجعان زنبرة نايتستا هواخو مفرحة خم زنبرة بزحات يمسكرو ثمالي صوني حادث سنة 2026 درجة أملا إثيوبيا استخايدة هاجراو مرجع بسلاماوي كايد مخالو بفلاين إرتراويان بحفش دمان حزب إثيوبيا عبي عرفت تذهب كم زخالة تنتنت بوليتيكا يجلسو كيلان السودان ابتكالات سلطات هاجر داغمو ودبان مكياد انقساقس مسراتي كيلان السودان TASIS مسقندي متكالات فيدراليزم رئيس محدارن ديمقراسيين سامع وتهدراون سلطاون تكالات مقام داغمو ودبا خمس جمر غليصو بمسرات صبصاب السودان تايمس اتخيدان كم اكل نايتي حدثتي محاورات محدران مهنات زغبرو زلو صعري كابتوم دروس تطايسو تكالاتن بايتوتاتن استفلي حدش ناي صدتان مكلخالن بايتو كمسرتيو اب 2025 امونغو لقيت السودان استمسرت اتتكال ابتيز قوطاطرو خبابيتات وطنو هدته هاجراوي سراويتن زي تماخله سرعه محدران حويسو امراص منغستاو تكال مهناص مدب كم زلو افليطلو أب كينيا بمخنيات قتلت هببتي دمصاوي تحيال تقاومو تلاعيلو اتي أب نيروبي وانا ختما كينيا تلاعيلو زلو تقاومو بمخنيات اتا هببتي دمصاوي وانجيل راهيل وانداتو أب موداتا ورحقنبت أب منبري غزآ تقتيلا دحر مركبا استبقس قطع مخانو صبصابات يحبرو تقاومتي اي تقتلونا زبل جرحوتات بمحاز صليم كدان بمخدان نا بيت منغستن بيت مخرن كينيا بمأكاب تقاومهم زغلصو خوينوم أب تاريخ تهاجر كابسترايو منقسقاسات تزعبي مخانو ينجر زي تطابقت مسلات البريزيدنت تهاجر كسا 10 تخلت حمله غزي هيبومو خمزلون منغستي نتو غداي هاجراوي حدغ ايلون تزي اوجو هاجر لخاوي ادما سراح دو مبال كغبرو مخانو ما تنقيقوم الناس صعيبو دما فوري بوليس حيلي ندق انستيو زكلاخل كطايش ابيات فردي صوتا مسرز زغبر متقعتي زملكتو خستات بقلطف كريون ابيات تمرتي بزعبا صوتا وعمت زمهر سرعه تمرتي خاتو زبلو طلبات كم زركبوم صبصاب الجزيره يملكت بريزيدنت نبر الشيخ شريف حسن شيخ دم خم فساس قطبو أتنكيغو بريزيدنت سوماليا نبر الشيخ شريف الشيخ أحمد أبي لعلي بريزيدنت حسن الشيخ محمود زنبرو نقفتا أحيلو كلمتي توتينو زلو سلفتات تقاومتي أبتهاجر ناقل الزخير زلو بوليتيكاوي وطري ترير متنقغتاتات أوتيو الشيخ شريف أبزهابو مقلتي سلاماوي تقاومو قواماوي مسل مخانو بمتقاس زيغاتات سلفخا كايدلو زخولو بوتا معنقاف زقبر زخونا يخون فتنة نتيقوو نحاموس 4 سنة 2026 كاير تمديبو زلو خزباوي سلفتات كم تستحسبخ قصل مخانو اسميرلو اتي بريزيدنت نبر قال تكالات بوليس اب حدقه خمزو دقه بمقلاط اب قال خفال كتما مقالشو بزعبا زلو خنتات صتا سكفت اون العلو شيخ شريف اب حدقه بتازيو اكاتا عزربو حسن الشيخ دم كم فساس حدا سقمت طلايو تريفو قبل بمقلاط كم زعين التكبارات كقطه بدما اتنكيغو إيران أبقداسي مسمرات مراخب مزنبع كهلو خمز أتنكيغا إيران اتي إسرائيل أب ليبانوسن قازان تقصلو زلا وتهدراو سرحيتات أب عبيتي سلاماوي مسمرات مراخب نزقبر من قسقاس كتعناقفن سفع زباو صلوا خصعبن كم زخل أتنكيغا بمسرت صبصاب معكنا زينا إيران أب إسلاماوي حلوى ثورة إيران أزاز حيل قدوس إسماعيل كاني إيران المشارقتان نتهم كم مصابب هرمزن باب إلمندبن زامسلو أب عالمنا أزيوم أقدست زخول مسمرات مراخب زصلو سقمتي ختمرح كم زخلا قليصو سبب سلطان إيران كلتيهم مسمرات ماين عالم لخاو نقدن قرب وسنت سلازخونو ات باسرائيل زكاير زلو قصال متقعتي اجلاتات كسعبن اب اهغراو علاقاتات مراخبن نلادن عبي صلوا خحدرن كم زخل اتنقيقوم اللو از متنققتا زوهاب زلو زباوي وطرنا وسخ اب زخللو زلو اوانيو ايران درو قال دبلوماسياوي ركبات جواب بلاتو تركب اب ليبانوسن قازان تحسس سمعتو خسيدو مبال انت قاطيمو دما سفح زباوي حنا ناي مفداي سقمتي خصعب كم زخل اتنقيقالا تنتنتي ابتم اقداسي مسمرات مراخب كقاطم زخل زخونه يخون مزنبع نتي زصن حقچت زياده خغاددون بفلاي اب واغاتات ساعات النقد بحرن كبير عالماوي قطبا صعبين كهلو خمس خل يتنققو
ደቡብ ሱዳን ሓድሽ ረኽበት ነዳዲ ኣፍሊጣ ደቡብ ሱዳን ኣብ ብሎክ 3-7 ናይቲ ኣብ ኣልናኽላ ዝርከብ ናይ ፓሎች ነዳዲ ዕደና ሓድሽ መፈልፈል ነዳዲ ከም ዝረኸበት ኣፍሪቃ ቬው ፋክትስ ሓቢሩ ኣብቲ ከባቢ ዝርከብ ሓደ ዒላ ድሮ ኣብ መዓልቲ ኣስታት 5440 በርሚል ዘይተፀረየ ነዳዲ የፍሪ ከም ዘሎ ሰበስልጣን ተሃገር ይገልጹ እዚ ርኽበት እዚ ነቲ ኣብዚ እዋን እዚ ኣስታት 1000 በርሚል ኣብ መዓልቲ ከም ዝበፅሕ ዝንገረሉ ሓፈሻዊ ምህርቲ ነዳዲ ደቡብ ሱዳን ከዕብን ንፅላት ፀዓትን መጻኢ ቁጠባዊ ምንቅስቓስ ተሃገር ከሐይልን تثبيت تغيير لله تدراداري جوجل تهران نت مسرح زت دو كبلو خمس أتنكيقو اتي نسلست أوارح زقصلو كينات إيران نمبقى عز جبر زلو دبلوماسياوي سعرتات أبزقصلو زلو أوان تدراداري جوجل تهران بسنكتي قبل على ليبانوس بزفتسم زلو متقعتي مس أمريكا بمنغونياتات أبيلو خبرو زنها قد تاوز يكون مسرح زررب يقارز كم زلو صبات يحبرو إذا سقمتي إسرائيل قبل لبنان أنصار حزب الله زكايرته تهدلوا سرحيتات حنان مفدايس توسد خوينو إذا دما تهران نتزت أنحت تحصي دوم بالز تحسيو تبلو استوي مراخبي بزحان إيران حمبرت حلوى إسلاموي سوران إسرائيل قبل لبنان سرحيتات الجواب بلا كاب زتوقمت خبابيتات ملؤ بملؤ كساعة السحب اتلقوخ من لوات من أخت خمسة قارت أفليت الله بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نت من فرح نقولني بمقداف بمحبراوي مراخبيتات أبيلو بتزاور الزكاير زلو زررب بحقي بقلطف نهاري خير كم زلو قليتو ترامب مسقدامي منستر إسرائيل بنجامين نتنياهو فلويزة خمسة كايد إنقر إسرائيل دبلوماسياوي زررب نخيف الرس قبل لبنان نبراو تهدلاوي مدبات كتقدل سقط خمس قبر الله تصابات يملكتو سعود عرب متقعة إسرائيل قبل على لبنان تخنن سعود عرب إسرائيل قبل على لبنان تفتصمو زلا متقعتي خم تخنن كم أول تفتصمو زلا ورران مجهسلو لو نتن لبنان كم تنسقو منستر قديات وصاي سعودي قليتو إت منستري محبرسب عالم نزع عمز دول من بال إسرائيل لمرت لبنان المسفح زعلم وتهدلوا سقوم تتاتن مبقعين حلاف النتوخ وصاء سوي الله بتوساخي منقست لبنان لولا ونت جزءاتو نمرققات اسم معنات طايف مخبار زلو اقداسنت زسمر اللو خون كله اطوار اب تحت قوتطرت منقستن حقاوي تكالاتون طلع خون زبلو وسانتات منقست لبنان متكبر بزي دما لبنان حزبان سلامن مرققان مملاس كم زحجز يغنزب كبرات تقاتلتي نلومي سولوس زبلنا يوم زيناتاتنا ازوم كتكتاتلوهم زي صنعكم يموصلون يلوم صباح بقال زيناتاتنا قصع الراخب سسلنا يو نمني لكم